ما عندناش حنا، علاش تقول ما تقلق؟ ما كاينش مخاطب، راه ما كاينش les sens. دابا les sens وهذوك الفئات الصغرى خاضوا ال minibus، خاضوا تام. سيد الباشا، لانه حنا دابا à titre reposé، قبيلة كنت معصب، استسمح، لانه علاش كنا قلنا ندقوا ناقوس خطر؟ حنا دابا الموجودين، حنا les licences ديال اللعبة ما عندناش. دابا ال minibus باش يمشيو les catégories الصغار ما كايناش. يعني فين رحنا؟ حد هادشي المعطيات كلها حطيناها يعني السيد الباشا والاخوان غادي يمشيو للتدريب ديالهم، ونهار السبت ان شاء الله نطلبوا من الجمهور يساندنا، وغادي ان شاء الله نتخطاو هاد الصعوبات وهاد الازمه، ان شاء الله غنتخطاوها ان شاء الله باذن الله. الانسان ما عرفش القانون دابا، لانه كانت هذيك ال résiliation كانت unilatérale، يعني احادية الجانب. يعني دابا الا بغيتي تجيب مدرب خاصك تحط الحقوق ديال المدرب الاخرى تحطها ليه في الجامعه. ما يمكنش تعاقد مع مدرب جديد لانه احادية يعني فرديه. كون كانت à l'amiable غادي نجيبوا مدرب. دابا ما عندكش حق تجيب، t'as pas le droit de recruter un entraîneur. القانون، شوف الجامعه، لان الجامعة معتمدة على اللائحة القديمة اللي فيها يعني 13 واحد، واحد يعني مطعون فيه في المحكمه، كاين 12 moins 2 هذوك اللي موقفين، بقاو 10، الثلثين هي 7. واضحة المسالة. ما يؤلمني هي الوضع اللي عايشينه اللعابه وعايشينه الاطر، هذا هو اللي كيأثر في، لانه هذه 21 يوم والاخوان هما بالشهادة ديالهم، وانا كنعمل يعني باش نجمع الشمل وهذا، ولكن ما عنديش حق باش نصرف هنا، لانه خاص الاطار، لانه خصني نصرف، لانه راه مؤسسة هذه ما يمكنش، راه شركة خاصك تعطي بالشيك. انا نعطيهم، واش نعطيهم؟ انا كان اللي قديت عليها راه كنديرها كنعطي، ولكن باش تخلصهم ب les salaires، دابا عندهم 2 mois، نهار le 31 يتليبيراو. اعيدكم ان شاء الله باذن الله ان الفريق غتشوفوه في واحد الحلة جديده، ولكن خاصة التصدعات بارك علينا منها، خليه يشوفوا اللعابه. حنا بامكان ديالنا التجربة راه ديال 20 عام وانا كنسير اللعاب. خصك يعني تهيئيه moralement، تصاحب انت وياه، توفر لي ال salaire ديالو، تعطيه les tranches ديالو وتصاحب معاه، غادي يعطي. باش غير de loin ما كيعرفوهمش اللعابه، ما كيعرفوش شكون اللي كيسير. حنا باش دينا نجحنا واحد النوعا ما، لانه السنة اللي طلعت كنت انا موقف، ونهار اللي جاني التوقيف انا كنعرف المسائل ديالي، مشيت في حالي. اليوم كاين توقيف هذا، والانسان ما عرفش، الانسان ما بغاش تسناو، قال لك تسناو واحد شهرين، وشهرين تقول لي انت طيح الفرقة عاد تعطي ليا. حنا بغينا نداركو نستدركو، لكن شي حاجة محدد، باقي الوقت، النقاط باقا متقاربه. الشرخ واحد رئيس ديال الجمعية راجل شويه، انا ما عرفتش، انا عندي 58 عام، قال لك يمشي يجلس، هو عنده 71، اش يمشي يدير؟ من انا 58 نمشي نجلس، هو 71 اش يمشي يدير؟ حشومه. ما غادي نبداش انا، وانا لقيت راسي عن مضض نخرج. انا ما كنخرجش للاعلام، انا ما عمرك، ولكن اليوم لقيت راسي عن مضض باش واحد يقول لي واحد الورم خصو يستأصل. هو خلص الخميس والجمعة خاد رئيس. السيد ما عندوش ما لا يفقه شيء في الرياضه، ما ودليل ها اللعابه ها الاطور، ويجي يطعن في الشخص ديالي. اللقاء ديال باشا غير كان واحد سوء تفاهم، لانه ما بغيتش نبقاو نرجعوا، راه صرحت في هذا. راه حنا جلسنا، يعني راه تفهموا الطرفين، تفهمنا الموضوع، وراه غادي يكون صعب. يعني اللي كان نلع عليه هو غادي يكون ان شاء الله مستقبلا غادي يكون خير ان شاء الله. برشيد، حنا برشيد اللي كتجمعنا كاملين.